لماذا الصين فضلت المغرب على الجزائر حينما يتعلق الأمر بإنشاء مصانعها العملاقة، رغم أن الجزائر تعتبر نفسها شريك استراتيجي للصين، والصين تعرف أن علاقة الجزائر بالمغرب تشهد توترا، ولكن لم تهتم بردة فعل الجزائريين واختارت المغرب. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نعرف من خلالها لماذا لا يمكن المقارنة بين الجزائر والمغرب في قطاع التكنولوجيا واستقطاب الاستثمارات الأجنبية في المجال الصناعي عموما. وكما تعودتم خلال حلقاتي السابقة، دائما ألتزم بالحياد ولا أميل إلى تحليل الأحداث الجيوسياسية في المنطقة وفق مشاعري الشخصية، بل وفق الأرقام والإحصائيات الموثوقة والأحداث الفعلية. ومن بين هذه الأحداث الفعلية نجد أن هذا الشهر شهد انطلاق أحد أكبر وأهم المشاريع في تاريخ المغرب، وتخيلوا معي أن هذا المشروع لوحده سيدخل المغرب نادي الدول المصدرة للتكنولوجيا عالية الجودة، ويتجاوز بذلك عدد دول وازنة في العالم من خلال صناعة البطاريات الكهربائية والسيارات عموما. وهذا ليس بجديد عن المغرب، خاصة حينما نعلم أنه في عام 2023 شهدت صادرات المغرب للسيارات طفرة هائلة، ما جعله يتصدر قائمة المصدرين الرئيسيين إلى الاتحاد الأوروبي، متفوقا على الصين نفسها واليابان والهند. بناء على ما سبق ذكره، ما هي خصائص المصنع الجديد للبطاريات الكهربائية الذي تم بدء أشغال بنائه هذا الشهر؟ وما هي أهم العلامات التجارية الصينية التي بدأت تنتج سياراتها من داخل المملكة المغربية؟ وأهم سؤال، لماذا الصين اختارت المغرب ولم تقم باختيار الجزائر لبناء مصانعها العملاقة؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهك عزيزي المشاهد إلى الاشتراك في قناتنا الجديدة المتخصصة في الأخبار العالمية والتي سميتها عرب شو بلاس. ستجدون رابط الحلقة في صندوق الوصف ومثبت في أول تعليق. وننطلق بقطاع صناعة البطاريات الكهربائية، والذي تم إنفاق عليه في حدود 300 مليار دولار دولياً من أجل بناء مصانع بطاريات السيارات الكهربائية بين سنة 2019 و 2023. وتخيلوا معي أنه لا يوجد في العالم إلا 10 دول فقط لديها مصانع إنتاج البطاريات الكهربائية، ودخول المغرب مع 10 دول الكبرى في هذا القطاع أمر مهم للغاية، خاصة إذا عرفنا أنه يوجد قرابة 200 دولة في العالم، وأن تكون من بين 10 الكبار فهذا ليس بالأمر الهين. ولا يخفى عليكم أنه يوجد اليوم صراع عالمي على الاستئثار بأسرار هذه الصناعة الاستراتيجية، حيث تعتبر الدولة الصينية رائدة في هذا المجال ومهيمنة عليه فعليا. فأغلب بطاريات السيارات الكهربائية سواء الصينية أو الغربية نجد أنها صينية الصنع. أعرف أن هذا يبدو صادما للبعض، ولكن السيارات الكهربائية الغربية بطارياتها من الصين. ومثال ذلك شركة تسلا الأمريكية التي يملكها إيلون ماسك، تقتني بطارية سياراتها من الشركات الصينية، وبدون هذه البطاريات لا يمكن الحديث عن شيء اسمه السيارات الكهربائية. صحيح أنه يوجد بعض الشركات الناشئة في هذا المجال، ولكن لا تزال أسعارها مرتفعة وجودتها أقل من البطاريات الصينية. بالتالي الصين هي المتحكم الأساسي في هذه الصناعة الاستراتيجية. وفي هذا السياق أطلقت الصين أشغال بناء أول مصنع لها في أفريقيا وفي الدول العربية والشرق الأوسط من المغرب، وهذا المصنع لا يوجد له مثيل إلا في بعض الدول النووية المتقدمة مثل الولايات المتحدة الأمريكية وبريطانيا وبولونيا وهنغاريا وألمانيا والسويد وكوريا الجنوبية واليابان. بالتالي إسبانيا والهند وحتى روسيا لا يملكون مثل هذا النوع من المصانع الذي كما قلنا يدخل ضمن فئة جيجا فاكتوري، لأنه مصنع ضخم
تخيلوا أنه أكبر من مصنع رونو الفرنسي الموجود بالمغرب ب5 أضعاف، ولهذا وصل الاستثمار الجملي لهذا المصنع حوالي 14 مليار درهم. وفي الحقيقة هذه الشركة الصينية تحتوي على استثمارات أوروبية لأنها أضخم شركة في هذا المجال، ومن الطبيعي أن يستثمر فيها كبار الشركات متعددة الجنسيات. ومن كبار المستثمرين في هذه الشركة نجد المجموعة الألمانية فولكسفاغن، والتي تضم أكثر من 15 علامة تجارية لصناعة السيارات التي نعرفها جميعا، مثل أودي وسكودا ولامبرغيني وغيرها. وهذا أمر عادي بالنظر للقوانين التي أقرها الاتحاد الأوروبي تحت اسم فايت فورد 205، والذي حدد سنة 2035 لتصبح أوروبا تسير عبر السيارات الكهربائية، وسيتم منع بيع السيارات الحرارية، وأمريكا أيضا تسير على خطى الاتحاد الأوروبي في هذا المجال. وفي النهاية ستكون الصين مستفيدا من هذا المشروع، وبالتالي المغرب سيكون ضمن نادي المستفيدين مع الصين، لأن الملك المغربي له رؤية استباقية للتحولات العالمية، وللأمانة نجح في وضع المغرب على الطريق الصحيح، عكس الجزائر التي لا تزال غير مهتمة كثيرا بهذا القطاع، وتركز فقط على تطوير قطاع الطاقة والتعدين والمناجم عموما في البلاد، وتعتبرها قطاعات ذات جدوى مضمونة. وهذا ليس عيبا، فلكل دولة أولوياتها واختياراتها الاستراتيجية، ولكن الخيار المغربي على المستوى طويل الأمد سيكون في صالح المغرب، لأن الثروات الطاقية والمنجمية سيأتي يوم وتنفذ، بينما العلم والقدرة التصنيعية والتكنولوجيا لا تنفذ. في هذا السياق تقول الجزائر أنه بالأموال التي ستجنيها من تطوير المناجم وحقول النفط والغاز ستنعش الميزانية وتؤدي إلى تحسين الأوضاع الاقتصادية للجزائريين، وهذه هي الأولوية الأولى بالنسبة للجزائر. وبالنسبة لدولة الصين فهي دولة براغماتية لا تؤمن بالشيوعية التقليدية التي كانت تتبناها في الستينات وسبعينات القرن الماضي، فهي الآن أكثر رأسمالية من عدة دول أوروبية تدعي الرأسمالية، وهدفها الهيمنة الاقتصادية. في المقابل الدبلوماسية المغربية تتماشى مع الطموح الصيني الذي يريد تحقيق طفرة في المجال الصناعي، عكس الجزائر المهتمة بقطاعات أخرى في الوقت الراهن وتمنحها الأولوية في التنفيذ. كما اختارت الصين القنيطرة لبناء مصنعها الضخم ذو 20 جيجاوات، لأن المغرب له اتفاقيات للتبادل الحر مع أوروبا وأمريكا، خاصة وأن جو بايدن رفع الأداءات الجمركية على السيارات الكهربائية القادمة من الصين بنسبة 100%. والمغرب يمثل أحد الثغرات التي يمكن للصين من خلالها تصدير سياراته، لأن المغرب له اتفاقية لتبادل الحر مع أوروبا وأمريكا، خاصة وأن جو بايدن رفع الأداءات الجمركية على السيارات الكهربائية القادمة من الصين بنسبة 100%. والمغرب يمثل أحد الثغرات التي يمكن للصين من خلالها تصدير سياراتها بسبب هذه الاتفاقيات، والتي بسببها لن تدفع الصين أي أداءات جمركية. كما أن موقع المغرب المنفتح على المحيط الأطلسي يربطه مباشرة مع كل دول الأمريكيتين، ووجهته الشمالية على البحر المتوسط تربطه بكل دول أوروبا مباشرة، خاصة وأن الموانئ المغربية ذات جودة عالية قادرة على استقبال أكبر سفن العالم لنقل السيارات والمنتجات المصنعة الضخمة. وبالتالي الاتفاقيات التجارية المغربية أفضل نسبيا من الاتفاقيات الجزائرية، ولهذا قررت الجزائر مراجعة اتفاقياتها الدولية لتتوافق مع مصالحها. كما أن الموانئ الجزائرية لا تقارن بالموانئ المغربية حاليا، ولهذا تسعى الجزائر لبناء ميناء عصري يمكنها من التموقع في قلب البحر المتوسط، وأحد هذه الموانئ هو ميناء شرشال، ولكنه لا يزال في فترة التنفيذ منذ سنوات. والمغرب في هذا الإطار قرر بناء عدة موانئ جديدة إضافية إلى ميناء طنجة المتوسط، مثل ميناء الدخلة وميناء الناظور وعدة موانئ الأخرى، وأشغال بنائهم تسير أسرع من ميناء الجزائر المزمع إنشاؤه. بالتالي من الناحية اللوجستية المغرب متقدم في هذه النقطة، لأنه لو أنتجت 10,000 سيارة في اليوم فيمكنك تصديرها من المغرب في يوم واحد، بينما في الجزائر ستحتاج إلى عدة أيام وتقسيم الحمولة على عدة سفن، لأن الموانئ الجزائرية غير عميقة ولا تزال غير مرقمنة، ما يجعلها أكثر بطئا في النقل.
إضافة إلى الموقع الاستراتيجي والبنية التحتية والأطر القانونية، نجد أن المغرب يمتلك خبرة مهمة في هذا المجال، عكس الجزائر التي ليس لديها شركات ضخمة لإنتاج السيارات. ولا نجد شركات قررت الانتصاب في الجزائر بشكل أساسي، عكس المغرب الذي يضم كوكبة من كبار مصنعي السيارات مثل مصانع رونو وستروين وبيجو وفيات، مع دخول شركات جديدة صينية مثل جيلي لصناعة السيارات وشركات الشاحنات الكبرى مثل شركة شاكمان الصينية. وهذه نقطة تحسب للمغرب، وستجدون في صندوق الوصف قائمة بكل الشركات السابق ذكرها التي لديها مصانع للسيارات في المغرب، بل ستجدون الشركات المغربية المحلية الصاعدة في هذه الصناعة. كل حلقة ستتكلم عن شركة معينة مغربية أو أجنبية تنتج سياراتها من المغرب، وهي قائمة ثرية. بينما الجزائر لا تزال متأخرة نسبيا في هذا المجال، حتى أن سياستها الطاقية لا تزال تعول على المحروقات، بينما المغرب قطع أشواطا مهمة في مجال الطاقة النظيفة والبطاريات الكهربائية تدخل في هذا السياق. وهذا أحد الأسباب الأساسية لاختيار الصين المغرب بدل الجزائر، كما أن طول الإجراءات الإدارية في الجزائر والبيروقراطية أكثر من المغرب بكثير، ما يجعل قيام مشروع بهذا الحجم أمرا صعبا للغاية نسبيا في الجزائر. كما أن المغرب إضافة لسياسته الدبلوماسية الاقتصادية وسهولة الإجراءات الإدارية لقيام المشاريع الاستراتيجية والمعاهدات واليد العاملة المهرة والخبرة الطويلة في هذا المجال، إضافة إلى البنية التحتية الجيدة، تمتلك المغرب المواد الأولية اللازمة لقيام هذه الصناعة مثل الكوبالت والفوسفات الموجود بكميات ضخمة في البلاد، والذي يدخل في صناعة هذه البطاريات. فالمغرب هو أكبر خزان للفوسفات في العالم، وهو ثاني أكبر منتج للكوبالت في إفريقيا ب2400 طن. وبالرغم من اكتناز الجزائر للفوسفات وبعض المعادن الأخرى، فإن احتياطات المغرب من المواد الأولية لهذه الصناعة أكثر بكثير من الجزائر. ولا ننسى أن المغرب مستقر سياسيا واقتصاديا منذ عقود، عكس الجزائر التي شهدت بعض الفترات من عدم الاستقرار لفترات طويلة، مثل العشرية السوداء في التسعينات القرن الماضي التي راح ضحيتها 4 مليون جزائري، وتحركات الاحتجاجات الأخيرة لإنهاء حكم بوتفليقة. ومن غير المستبعد أن تشهد الجزائر أحداث عنف مع اقتراب الانتخابات القادمة، بينما المغرب طوال أكثر من نصف قرن يتميز بالاستقرار وعدم بروز أحداث تستمر لأشهر أو لسنوات مثل ما يحدث في الجزائر. وهذا عنصر محفز للاستثمار، وسيستفيد المغاربة من هذا المشروع على مستوى امتصاص البطالة، حيث سيساهم هذا المشروع في توفير 17,000 فرصة شغل مباشرة وغير مباشرة. وسيتم تدريب المغاربة لإدارة هذا المصنع والإشراف على الإنتاج، وهكذا سيكتسب المغاربة خبرة جديدة لا تمتلكها 90% من دول العالم. كما سيتم رفع الصادرات المغربية في السنوات القادمة مع ارتفاع العائدات المالية من هذا المجال. كما ستتسارع الخطة المغربية لتوسيع استعمال الطاقة البديلة لتلبية مخططات المملكة للاستغناء عن المحروقات، وهذا سيحقق الأمن الطاقي للبلاد، وسيساهم في جلب عدة شركات أجنبية في قطاع صناعة السيارات الكهربائية، لأنها ستجد كل قطاع الغيار اللازمة للانطلاق والتصدير نحو كل العالم، لأن المغرب تمكن من إنتاج 70% من أجزاء السيارات محلياً عبر آلاف الشركات المتمركزة في كل المناطق الصناعية بالمملكة. وهذا المصنع للبطاريات الكهربائية سيجلب معه فرصاً استثمارية مهمة لعدة شركات مناولة تعمل في هذا المجال، وهذا ما تفتقر له الجزائر حالياً، وهذا ليس عيباً بالنسبة للجزائر، فلكل دولة أولوياتها واختياراتها. ولذلك اختارت الصين المغرب لأنه يتوافق مع احتياجاتها. ولهذا أعلنت شركة زيجانغ إيباك إلكتريك LTD في الأسبوع الفارط عن خطط لاستثمار ما يصل إلى 70 مليون دولار أمريكي في مشروع بالمغرب، من خلال إنشاء شركة فرعية لها بمدينة طنجة ستساهم في إثراء المشهد الصناعي في المغرب. ولهذا قام الوزير الصيني فيما بعد بالإمضاء على اتفاقية كبيرة وضخمة مع الجانب المغربي في مدينة مراكش،
وكان حاضرا رئيس الحكومة عزيز أخنوش، وقام بتوقيع تلك الاتفاقية مع الشركة الصينية التي اسمها غوشن هاي تك، والتي تمثل فخر الصين في هذا المجال، حيث كانت هذه الشركة تقوم بالأبحاث الخاصة بها في صناعة بطاريات السيارات الكهربائية منذ سنة 1998 في صمت، ليصبح خلال السنوات الأخيرة من أهم الشركات العالمية في هذا القطاع. تخيلوا معي أن حجم السوق البطاريات الكهربائية سيصل في سنة 2029 إلى قرابة 179 مليار دولار، ومن المتوقع أن يصل حجم هذا السوق في الفترة بين 2029 و 2032 إلى 400 مليار دولار. تخيلوا أن هذا السوق سيتضاعف في 4 سنوات من 179 مليار إلى 400 مليار دولار، وأكيد سيرتفع حجم هذا السوق بعد سنة 2032. بالتالي لو المغرب ينتج 1% من سوق البطاريات الكهربائية في العالم بعد سنة 2030، فإنه سيضيف 4 مليار دولار إلى اقتصاده. أما إذا وصل إلى رقم إنتاج يقدر ب5% من الإنتاج العالمي، سيضيف المغرب إلى اقتصاده 20 مليار دولار، وهو ضعف المداخيل التي يحصل عليها ميناء الفوسفات. هل فهمتم الآن قيمة هذا النوع من المشاريع؟ ولعلمكم شركة تسلا التي تعتبر أكبر شركة لصناعة السيارات الكهربائية في أمريكا وفخر الصناعة الأمريكية، وقعت عقد مع نفس الشركة الصينية التي قررت الانتصاب في المغرب لتصنيع البطاريات لهم بين سنتي 2028 و 2033. بلغة أخرى، ستكون المغرب عبر شركة غوشن هاي تك المسؤول الأساسي عن تصنيع البطاريات الكهربائية لتسلا، لأن هذه الشركة الأمريكية تعلم جيداً أن الشركات الغربية غير قادرة على تصنيع البطاريات الكهربائية بتكلفة والجودة المطلوبة في الآجال المحددة، ولهذا تسيطر الصين اليوم على 70% من السوق العالمي لصناعة السيارات الكهربائية. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. اشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. ولا تنسوا الذهاب وزيارة القناة الجديدة عرب شو بلاس. أراكم في الأسبوع القادم إن شاء الله.